هننفذ في الفيديو ده النهاردة الوحدة دي. وحدة سهلة برضو، شكلها يبان ان هي معقدة او صعبة لكن سهلة جدا في تنفيذها. هنا انا كنت عاملة الوحدة دي بخيط القطن، وادي ظهر الوحدة من ورا بيبقى برضو شكلها شيك جدا. ادي تطبيقها في الخيط القطن، وادي تطبيق تاني ليها في الخيط الصوف. هي نفس الشكل بتاعها، بس انا هنا اشتغلت كل سطر بلون فضة الشكل ده. وهنا ده تطبيق تاني لنفس الغرزة برضو باختلاف الالوان. انت ممكن تشتغلي بالالوان زي ما انت عايزة. انا عاملة هنا تدرج الوان، وهنا برضو عاملاها باللون السادة بيبقى شكلها شيك جدا. دي متنفذة بالخيط الصوف، والظهر بتاع الخدادية عملته برضو بتغيير الالوان. غرزة بتبقى شيك وسهلة وممكن ننفذها بمنتهى البساطة. هنبتدي نشتغل في الغرزة في المربع دلوقتي. في المربع دوت احنا هنستخدم غرزة السلسلة وغرزة عمود بلفة وغرزة عمود بثلاث لفات وغرزة الحمص. وفي فيديوهات على القناة لكل غرزة من دول بتتعمل ازاي بطريقة سهلة وشرح بطيء، وتطبيقات لكل غرزة فيهم. كل غرزة موجودة في فيديو منفصل. هنبتدي نشتغل دلوقتي. طبعا ممكن تستخدمي الخيط اللي انت عايزاه، ممكن تستخدمي خيط صوف، خيط قطن، ده بيرجع لاختيارك. واختيار الإبرة بيبقى على حسب اختيار القطن الخيط. انا هشتغل النهاردة بخيط قطن رفيع، لكن هستخدم له إبرة رقم 3 بس عشان الغرزة تبان، لكن هو بيبقى أفضل لو استخدمنا له الإبرة رقم 2. هنبتدي نشتغل دلوقتي على طول. أول حاجة هبتدي أعمل غرزة البداية. عشان أعمل الدايرة اللي هشتغل جواها هعمل غرزة البداية، وهعمل 5 سلاسل. 1 2 3 4 5. وهاجي في السلسلة الأولانية وهقفل بمنزلقة عشان اكون الدايرة اللي انا هشتغل جواها. انا هشتغل ايه دلوقتي؟ هشتغل 16 عمود بلفتين. 16 عمود بلفتين جوه الدايرة، مفيش بينهم اي سلاسل. انا كده قفلت الدايرة بغرزة منزلقة. هرتفع 1 2 3، وبعدين هلف الخيط على الابرة مرتين عشان هعمل عمود بلفتين. بلف الخيط على الابرة مرتين وبخش جوه الدايرة وبسحب الخيط وبطلع من لفتين، من حلقتين وحلقتين وحلقتين. الثلاث سلاسل الارتفاع انا ما بحسبهمش عمود بلفه، بس هما للارتفاع. هبتدي اعد من اول عمود بلفه انا عملته. بلف الخيط على الابره مره، وبلف الخيط على الابره مره تانية، وبخش جوه الدايره وبسحب الخيط وبطلع من حلقتين وبطلع من حلقتين وبطلع من حلقتين. بلف الخيط على الابره مره 2، وبخش جوه الدايره وبسحب الخيط وبطلع من حلقتين وبطلع من حلقتين وبطلع من الحلقتين التانيين. دي كده غرزة العمود بلفتين. هشتغل جوه الدايرة 16 عمود بلفتين. ما بحسبش الثلاث سلاسل الارتفاع ان هما من العمدان، لا، ببتدي من اول عمود اعد 16 عمود، وباخد الخيط بتاع البداية اللي انا ابتديت بيه معايا تحت الدايرة عشان خاطر الشغل بتاعنا يبقى نضيف وتبقى الدايرة ماسكة نفسها من النص. بطلع من دايرة حلقتين وحلقتين وحلقتين. هكمل ال16 دايرة ونرجع نكمل مع بعض. اشتغلت جوه الدايرة 16 عمود بلفتين، ولازم نعد بعد كده بعد ما نخلص عشان نتأكد. ما بنعدش العمدان، بنعد الغرزة نفسها اللي فوق. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 غرزة. باجي ماليش دعوة بالثلاث عمدان الارتفاع، باجي تحت اول غرزة انا عملتها تحت اول عمود بلفة، وبخش جواها في الحلقة الخلفية بتاعتها وبقفل بمنزلقة. بطلع من الحلقة وبطلع من الحلقة التانية. يبقى انا كده خلصت السطر الاولاني للدايرة بتاعتي 16 عمود بلفة. هبتدي اشتغل في السطر التاني. هرتفع 1، هبتدي 1 2 3 4 5. ليه ارتفعت 5؟ لان انا هعتبر الثلاث سلاسل الاولانيين عمود بلفة، والاتنين دول المسافة ما بين العمود والتاني. هاجي هخش على طول في السلسلة التانية، هلف الخيط وهخش تحت الحلقتين في الغرزة العمود اللي بعد كده، وهسحب الخيط وهعمل عمود بلفة عادي خالص. مش هعمل عمود بلفتين، انا لفيت مرتين. هلف مرة واحدة وهخش تحت الحلقتين وهسحب الخيط وهعمل عمود بلفة.
وهاخد 2 سلسلة وهلف الخيط على الإبرة وهخش في الغرزة اللي بعدها، هسحب الخيط وهعمل عمود بلفة وهاخد 2 سلسلة. السطر ده كله هشتغل في كل غرزة عندي عمود بلفة واحدة بس، وبين كل عمود وعمود 2 سلسلة. باخد باخد 2 سلسلة، بلف الخيط على الإبرة، بخش في الغرزة اللي بعديها تحت الحلقتين، بسحب الخيط وبطلع من حلقتين ومن حلقتين. ادي عملت عمود بلفة، وبعد العمود بلفة باخد 2 سلسلة، بلف الخيط على الإبرة وبخش في الغرزة اللي بعدها وبسحب الخيط وبطلع من حلقتين ومن حلقتين، وبعدين بعمل 2 سلسلة. فهيطلع معايا في الآخر 16 عمود بلفة، بين كل عمود وعمود 2 سلسلة. هكمل الدايرة كلها وهرجع أقول لكم هنعمل إيه. اشتغلت السطر التاني من الدايرة، عملت 16 عمود بلفة، بين كل عمود ولفة وعمود بلفة 2 سلسلة. احنا ابتدينا جوه الدايرة ب16 عمود بلفتين، وبعدين ارتفعنا 5 سلاسل واشتغلنا في كل العمدان بعد كده 16 عمود بلفة، بين كل عمود وعمود 2 سلسلة. احنا كده كونا الجزء الاولاني من المربع، وكونا الجزء الثاني من المربع. هنبتدي نشتغل السطر الثالث من المربع اللي هو حلقات الحمص، غرز الحمص. احنا كده خلاص خلصنا اخر عمود بلفة معانا هنا اهو، وخدنا 2 سلسلة عادي. كان الارتفاع هنا ارتفعنا ب5 سلاسل، هنعد 1 2، وهنيجي في السلسلة الثالثة هندخل وهنقفل بمنزلقة عشان نبتدي نأسس للدور اللي بعد كده. انا عايزة اشتغل بعد كده في الفراغات، كل شغلي هيبقى في الفراغات اللي ما بين العمدان. هعمل 16 غرزة حمصة، وعلى القناة في فيديو لغرزة الحمصة شرحها كله بطريقة سهلة وبسيطة، وتطبيقات ليها كتير برضو ممكن نستخدمها فيها. انا عشان خاطر عايزه اشتغل في المربع ده، فهخش ازاي؟ هخش برضو بمنزلقة عشان ابقى جوه المربع اللي انا هشتغل فيه غرزات الحمصة بتاعتي. انا كده دخلت في المربع اللي بعد كده، هبتدي ارتفع 3 سلاسل. بس الغرزة دخلت في المربع بغرزة منزلقة، وانا كده جوه المربع اللي انا هشتغل فيه الفراغ. هرتفع غرزة الحمصة بنعملها 1 2، ادي 3 سلاسل هعتبرهم اول عمود. هلف الخيط على الابرة واخش في نفس المربع، هعمل 5 عمود بلف. 1 2 3 4 5، وانا اعتبرت ال3 سلاسل الاولانيين عمود بلف. كده بقى معايا في الفراغ 5 عمود بلف. هلف الشغل من ورا وهاجي في السلسلة في اول ال3 سلاسل الارتفاع، هدخل فيها وهسحب الخيط وهطلع من الحلقة اللي على الابرة عشان اكون اول حمص، وهرتفع 1 2 3 سلاسل اهو. عملت اول غرزة حمص. هنخش فين؟ هخش على طول في المربع اللي بعديه، هلف الخيط على الإبرة وهخش في الفراغ اللي بعد كده، هسحب الخيط وهعمل 6 عمود بلف. 1 2 3 4 5 6 عمود بلف. عملت 6 عمود بلفة، بلف الشغل من ظهره وباجي في أول عمود بلفة عملناه، بنخش تحت الحلقتين ونسحب الخيط ونقفل بمنزلقة. يبقى كده كونا غرزة الحمصة. وبعد ما بنقفل بمنزلقة بناخد 3 سلاسل، بين كل غرزة حمصة وغرزة حمصة عندي 3 سلاسل. أنا كده عملت 2 غرزة حمصة. هلف الخيط على الإبرة وهخش في المربع في الفراغ اللي بعده وهعمل 6 عمود بلف. 1 2 3 4 5 6 عمود بلفة. بعد ما بعمل 6 عمود بلفة بلف الشغل على ظهره اهو، وبخش تحت العمود بلفة الاولاني تحت الحلقتين بتوعه وبسحب الخيط وبقفل بمنزلقة، وبعدين هرتفع 1 2 3 سلاسل. كده كونت
1 2 3 غرز حمصة. احنا هنشتغل السطر ده، هنفضل ماشيين جوه الفراغات، مش هنسيب فراغ خالص، هنعمل في كل فراغ غرزة حمصة بين كل حمصة وحمصة 3 سلاسل، هيكونوا معايا 16 غرزة حمصة. هكمل الدور ده وهرجع نشوف الدور التاني هنشتغله ازاي. اشتغلنا في 16 فراغ زي ما قلنا، 16 غرزة حمصة، وبين كل حمصة وحمصة عندي 3 سلاسل. وصلت لحد اخر حمصة عملتها وعملت معاها ال3 سلاسل. طيب هقفل فين عشان اطلع اشتغل في السطر التاني؟ الحمصة الاولانية اللي ابتدينا بيها السطر خالص، لما بنقلبها كده هنلاقي في النص هنا هو فيها فراغ، موجود فيه فراغ كده اهو في قلب الحمصة لما بنكون ال6 عمدان مع بعض. هنخش جوه الفراغ دوت وهنسحب الخيط وهنطلع من الخيط اللي على الإبرة، هنقفل بمنزلقة. يبقى احنا كده قفلنا السطر الأولاني. عايزين نخش نشتغل في الفراغ اللي بعد كده، احنا شغلنا كله بعد كده في الفراغات. هخش عشان اخش في الفراغ التاني، هخش بغرزة منزلقة وهسحب الخيط وهرتفع بواحد 2 3 سلاسل. طيب الدور اللي بعد كده هنشتغل ازاي؟ هنبتدي نأسس عشان الشغل ياخد الشكل المربع. هشتغل ازاي الدور اللي جاي؟ الدور اللي جاي كله هيبقى عبارة عن برضو 16 حمصة، لكن هنيجي نشتغل 4 حمصات وهنعمل 10 سلسلة. 4 حمصات وهنعمل بين الحمصة دي الرابعة والحمصة اللي بعدها مش هيبقى 3 سلاسل، هيبقى 10 سلاسل. يعني هشتغل 4 حمصات 10 سلاسل، 4 حمصات 10 سلاسل، 4 حمصات 10 سلاسل، 4 حمصات 10 سلاسل. هنشوف اول جزء ازاي هيبان مع الشرح اكتر. انا كده طلعت في الدور التاني، هبتدي اشتغل. وملحوظة تانية، لما الشغل يضم معاكي ورا كده ما تقلقيش، لما هنشتغل ببقية الحمصات ونطلع بيها لحد فوق الشغل هيفرد معانا. احنا ارتفعنا اول 3 سلاسل، هنبتدي نعمل 4 حمصات. هعمل 4 حمصات في الدور ده عشان بس الفيديو مبقاش طويل قوي، وارجع اقول لكم هنشتغل ازاي. طلعنا في السطر اللي بعد كده، احنا نراجع تاني. اشتغلنا في اول الدايرة 16 عمود ب2 لفة، اشتغلنا في السطر اللي بعديه 16 عمود بلفة واحدة بين كل عمود وعمود 2 سلسلة، اشتغلنا في السطر اللي بعديه 16 غرزة حمصة بين كل حمصة وحمصة في 3 سلاسل. ارتفعنا بعد كده، اتنقلنا ارتفعنا ب3 سلاسل واشتغلنا 1 2 3 4 حمصات عشان نكمل الشغل بعد كده. ادي اشتغلت 4 حمصات. انا المفروض بزود 3 سلاسل، لا في الدور دوت مش هزود 3، هزود 10 سلاسل. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 سلاسل. اشتغلت 4 حمصات وبعد ال4 حمصات اشتغلت 10 سلاسل. هعمل ايه بعد كده؟ هكمل شغل عادي جدا. فين عندي الفراغ اللي بعد كده؟ اهو. هلف الخيط على الابرة وهخش في الفراغ اللي بعد كده وهشتغل اول حمصة بعد ال10 سلاسل. ادي 1 2 عمود بلفة، 3 عمود بلفة، 4 عمود بلفة، 5 عمود بلفة، 6 عمود بلفة. وهلف الخيط الشغل من ورا وهاجي في العمود الاولاني تحت الحلقتين بسحب الخيط وبقفل بمنزلقة. هرجع اشتغل تاني 1 2 3 سلاسل، وهكرر دوت في كل الشغل لحد ما اوصل لحد اخر الدايره. هشتغل 1 2 3 4 حمصات، وعند الحمصه الرابعه هشتغل 10 سلاسل واكمل عادي جدا. 1 2 3 4 حمصات وبعدين اعمل 10 سلاسل واكمل 1 2 3 4 حمصات 10 سلاسل، 1 2 3 4 حمصات 10 سلاسل، وهقفل الدور هنا اهو عشان اكون الاركان بتاعه الشغل اللي انا هشتغل فيها الدور اللي بعد كده. احنا اشتغلنا 1 2 3 واحنا دلوقتي في السطر رقم 4. ادي 1 2 3 واحنا شغالين في السطر رقم 4 بنأسس الكورنات. هكمل الشغل بنفس الطريقة وهوريكم هنقفل السطر ازاي. كملت السطر اهو، وهنا وضحت الفكرة زي ما قلنا. بنشتغل 1 2 3 4 حمصات، وفرق بين كل حمصة وحمصة 3 سلاسل. بنيجي بعد الحمصة الرابعة بنعمل 10 سلاسل مش 3، وبعدين نعمل 1 2 3 4 حمصات وبعد كده 10 سلاسل. 1 2 3 4 حمصات و10 سلاسل، 1 2 3 4 حمصات، وعندي هنا في الآخر آخر 10 سلاسل عشان أكون الركن الرابع
للمربع بتاعنا. هخش زي ما بنقفل في وسط الحمصة الأولانية وهسحب الخيط وهطلع من الخيط اللي على الإبرة عشان أقفل بمنزلقة وابقى قفلت السطر ده. عايزة أطلع أشتغل في السطر التاني هقلب برضو هسحب منزلقة عشان أبقى موجودة في السطر اللي بعد كده. في بس ملحوظة، احنا كل ما بنرتفع كل ما عدد الحمصات دي بتصغر. يعني احنا هنا أسسنا 4 حمصات، هنلاقي الفراغات اللي بقت موجودة في السطر اللي بعد كده اللي هنشتغل فيها عبارة عن 3 فراغات. يعني هنا هنشتغل 1 2 3 حمصات، وبعد كده هنيجي نشتغل بقى هنا عشان نعمل الجزء دوت بتاع المربع. هعمل 1 2 3 حمصات هنا اهو، هعمل معاكم الحمصة الأولانية وبعدين أكمل معاكم 1 2 3، بنرتفع 3 وهنلف جوه الشغل ونعمل الحمصة الأولانية 6 عمود بلفة. انت لو عايزة الحمصة يبقى تخانتها اكتر من كده زودي عدد العمدان بلفة، دي حاجة بتاعتك بترجعلك، او لو عايزاها ارفع من كده صغريها، وبرضه هي بتتوقف على نوع الخيط اللي انت بتستخدميه. يعني لو كان الخيط تخين 1 2 3 4 5 ممكن تعملي 4 عمود بلفة بس. لو كان الخيط رفيع زي اللي معايا كده ممكن تعملي 5 عمود بلفة 6 عمود بلفة. دي حاجة ما يعني مش بنمشي بيها بتكرار معين، بتأثر في النموذج بتاعنا اللي احنا بننفذه. 1 2 3 وهكمل هنا اهوت هنوصل. هعمل كمان 2 حموصة وهنيجي نقف هنا عشان نشوف هنشتغل في الأركان ازاي. كملت 1 2 3 حمصات وهنبتدي نشتغل دلوقتي عشان نكون الركن الاولاني في المربع بتاعنا. احنا بنعمل بين كل حمصة وحمصة 3 سلاسل. الحمصات دايما اللي قبل الكورنر واللي قبليه واللي قبليه من هنا هوت هنعمل بس 2 غرزة سلسلة مش 3 بين كل كورنر وكورنر. يعني احنا عملنا اهو الحمصة 1 2 3 في الدور ده، هاخد مش 3 سلسلة، لا هاخد 1 2 سلسلة. وهشتغل ايه هنا بقى؟ هشتغل 6 عمود بلفة 3 سلسلة 6 عمود بلفة، وهسيب سلسلتين وهكمل شغلي عادي. اديني ارتفعت اهو بعد الحمصة دي 2 سلسلة، هلف الخيط على الابرة وهخش على طول في ال10 سلاسل اللي انا عاملاهم. هعمل 6 عمود بلفة، 1 2 3 4 5 6 عمود بلفة. وبعدين هاخد 1 2 3 سلاسل، وفي نفس ال10 سلاسل دول هعمل 6 تاني عمود بلفة. 1 2 3 عمود بلفة، 4 عمود بلفة، لف الخيط على الإبرة وهدخل واسحب واطلع من حلقتين ومن حلقتين 5، هلف الخيط على الإبرة وهدخل وهسحب، هطلع من حلقتين ومن حلقتين 6 عمود بلفة. بعد ال6 العمود بلفة التانيين هعمل 2 سلسلة. نشوف الكورنر بتاعنا اتكون ازاي اهو. اشتغلت ال3 حمصات 2 سلسلة، عملت 6 عمود بلفة وسبت 3 سلاسل و6 عمود بلفة وعملت 2 سلسلة. انا هنا سايبه 2 ابتديت ب2 سلسلة وهنا انتهيت ب2 سلسلة. هعمل ايه بعد كده؟ في الفراغ اللي بعديه على طول اهو اول فراغ بعد كده هخش اشتغل الحمصات بتاعتي عادي جدا. هشتغل هيطلع معايا في الدور دوت 3 حمصات اهو زي ما عملنا هنا. 1 2 3 حمصات 2 سلسلة 6 عمود بلفة 3 سلسلة 6 عمود بلفة 2 سلسلة، وهنرجع نشتغل هنا 3 حمصات تاني، وهنأسس الكورن ده زي ما عملنا الكورن ده 2 سلسلة 6 عمود بلفة 3 سلسلة 6 عمود بلفة 2 سلسلة، ونكمل الكورن التاني. وهنفضل شغالين كده لحد ما نعمل الكورنر ده، هنبقى اشتغلنا السطر ده كله في المربع. هكمله وانتوا تكرروا بنفس الطريقة وهنرجع نكمل تاني بقية المربع. ابتدى يظهر شكله اهو والحمصات ابتدت توسع معايا. هكمل السطر ونرجع نكمل السطر اللي بعديه مع بعض. اشتغلت ال4 مربعات ال4 أركان بتوع المثلث اهو. عملنا 3 حمصات، بين الحموصة الأولانية والتانية 3 سلاسل وهنا 3 سلاسل. هنا بسيب 2 سلسلة بس، وباجي في ال10 سلاسل اللي كنت عاملاهم بعمل 3 عمود 6 عمود بلفة 3 سلسلة 6 عمود بلفة، وبسيب 2 سلسلة وبكمل بقية الحمصات. وباجي هنا اهو بعمل برضو 2
سلسلة 6 عمود بلفة 3 سلسلة 6 عمود بلفة وبسيب 2 سلسلة وبكمل، ويبقى كده اهو ابتدى يبان شكل المربع بتاعنا. عملت في الاخر اهو بعد ال6 عمود بلفة في الكورنر دوت 2 سلسلة، وهقفل زي ما بنقفل كل مرة جوه الحمصة. هدخل كده وهطلع وهسحب واقفل بمنزلقة، وعشان اشتغل في الفراغ اللي بعد كده هخش فيه بمنزلقة برضو. هلاحظ برضو ان عندي الاماكن اللي هشتغل فيها الحمصات صغرت، يعني هنا هشتغل 2 حمصة بس، هيبقى حتى انت هتلاقي الفراغ اللي قدامك اللي تقدري تشتغلي فيه هو بس، هتلاقي هنا حمصة وهنا حمصة، وهتلاقي نفسك اتنقلتي للكورنر على طول. هعمل ال2 حمصات دول وارجع اقول لكم هنشتغل الدور ده في الكورنر ازاي. اشتغلت في الدور دوت ال2 حمصة، حتى زي ما قلنا اهو مفيش اماكن تانية اشتغل فيها حمصات غير المكانين دول. هتلاقي نفسك بعد كده اتنقلتي للمربع، يعني اوتوماتيك وانتي ماشية هتلاقي هو الشغل بيجبرك فين تشتغلي في الحمصة، فده مش هيبقى فيه لخبطة. عملت الحمصة التانية في الدور دوت، وعلى طول عندي بعد كده المربع. هشتغل بقى فيه ازاي؟ عشان ده نركز هنا، عشان ده اللي هنكرره في ال4 مربعات. انا هنا كنت بعمل الدور اللي قبليه كنت بعمل 2 سلسلة 6 عمود بلفة 3 سلسلة 6 عمود بلفة 2 سلسلة. المكان اللي انا سبت فيه 2 سلسلة هخش اشتغل فيه 2 عمود بلفة. احنا كنا سايبين في الدور اللي فات 2 سلسلة، هخش اشتغل فيهم 2 عمود بلفة، والست عمدان بلفة دول هشتغل فوق كل عمود بلفة عمود بلفة فوقيه. بخش تحت الحلقتين وبسحب الخيط وبطلع من حلقتين وحلقتين، بخش تحت حرف الفي بتاع ال6 عمود بلفة دول وبسحب الخيط وبشتغل فوقيهم 6 عمود بلفة. يبقى انا ابتديت الكورنر بتاعي مكان السلسلتين اللي انا كنت سايباهم اشتغلت فوقيهم 2 عمود بلفة، وال6 عمود بلفة هشتغل فوق كل عمود بلفة عمود بلفة اهو. 1 2 3 4 5 6 7 كده بقوا 8. طيب وفي ال6 سلاسل دول هشتغل ايه؟ هعمل التزايد بتاعي هنا اهو. التزايد بيبقى ازاي؟ هشتغل 2 عمود بلفة 3 سلسلة. هنكررها تاني في الناحية التانية برضو. هاجي هنا اهو بعد ال3 سلسلة هشتغل 2 عمود بلفة، ادي 1 2. هيقابلني بعد كده ال6 عمود بلفة، هشتغل فوق كل عمود بلفة عمود بلفة، ادي 1 عمود بلفة. نخش تحت حرف الفي ونسحب الخيط ونطلع من حلقتين ومن حلقتين. هشتغل فوق كل عمود بلفة في ال6 عمود بلفة فوق كل واحد عمود بلفة. 5 6 عمود بلفة. طيب هنا هيبقى فيه ايه؟ السلسلتين هشتغل فوقيهم 2 عمود بلفة، ادي 1 2. وهتنقل بعد كده ازاي؟ هعمل 2 سلسلة عادي وهلف الخيط على الإبرة وهخش في أول فراغ هيقابلني بعد كده وهشتغل الحمصة بتاعتي عادي جدا. هيبقى عندي في الكورنر ده 2 حمصة هنشتغلهم، ادي 2 3 4 5 6. وهلف الشغل وهاجي تحت العمود الأولاني تحت الحلقتين بسحب وبقفل بمنزلقة وبعمل 1 2 3. يبقى عملنا ايه في الكورنر ده؟ ارتفعنا دخلنا في المربع التاني وعملنا اول حمصة بينها 3 سلاسل، وعملنا تاني حمصة بينها سلسلتين، وابتدينا نشتغل الكورنر. اشتغلنا الكورنر ازاي؟ الفراغ اللي كان فيه السلسلتين اشتغلنا فيه سلسلتين، ال6 عمود بلفة اشتغلنا فوقيهم 6 عمود بلفة، وعشان اعمل التزايد بتاع الكورنر اشتغلت 2 عمود بلفة 3 سلاسل 2 عمود بلفة، ورجعت قررت قابلني ست عمود بلفة اشتغلت فوق كل عمود بلفة عمود بلفة، وفي الفراغ اشتغلت 2 عمود بلف وخدت سلسلتين وهكمل الشغل بتاعي تاني عادي. هيطلع هنا في حمصة وهنا حمصة
وبعد كده هعمل سلسلتين، وفي الفراغ ده هشتغل 2 عمود بلفة، 6 عمود بلفة، وهاجي فيه عشان اعمل الكورنر هعمل 2 عمود بلفة، 3 سلسلة، 2 عمود بلفة، فوق 6 عمود بلفة هشتغل 6 عمود بلفة، في الفراغ هشتغل 2 عمود بلفة، وبعدين 2 سلسلة، وهفضل مكملة لحد ما اوصل لحد الكورنر اللي جاي. هكمل ونرجع نكمل مع بعض السطر الاخير. كملت الأربع أركان بنفس الطريقة اللي احنا قلناها، ولو تلاحظوا ابتدى اهو النجمة تاخد الشكل بتاعها، وزي ما قلنا هنا كان فاضل 2 بس، 2 حموصة بتبقى في كل دور، وفاضل لنا دور واحد دورين بالظبط، سطرين، ونبقى خلصنا المربع. خلصت المربع هنا اهو ب2 سلسلة، وقفلت في الحموصة الأولانية، واتنقلت للفراغ اللي بعد كده واشتغلت آخر حموصة. هو أصلا خلاص مفيش أماكن أشتغل فيها حموصات تانية، فكل دور بعد كده هيبقى فاضل فيه حموصة واحدة بس. هشتغل بنفس التكرار اللي اشتغلنا في الكورنر تحت، هو نفس الطريقة اللي هنشتغل بيها. هنيجي احنا عملنا الآخر حموصة اهي، وعملنا 2 سلسلة، هنلف الشغل، هنلف الخيط، وهنخش في الفراغ هنشتغل 2 عمود بلفة، وهنمشي على كل العمدان بلفة دي هنشتغل عليها عمود بلفة، وهنيجي هنا في الكورنر نشتغل التزايد 2 عمود بلفة، 3 سلسلة، 2 عمود بلفة، ونكمل الكورنر بنفس الطريقة. ارتفعت 2 سلسلة، وهشتغل فوق كل عمود بلفة عمود بلفة. ادي 1 2 ادي 3 عمود بلفة، 4 عمود بلفة، 5 عمود بلفة، 6 عمود بلفة، 7 عمود بلفة، 8 عمود بلفة، 9 عمود بلفة، 10 عمود بلفة. بخش تحت الحلقتين، باجي في الفراغ هشتغل 2 عمود بلفة، 1 2، بعدين هعمل 3 سلسلة، التزايد بتاعنا بتاع الكورنر العادي، وهعمل 2 عمود بلفة،